يتورط ما بيكون ما عنده حل، بفتش حلول. قال شنو؟ قال انا ردمت بيبي. قال ردمت المشتركة، قال عشان بيبي. قوم يا باطل، يا صلبك جاف، يا ما عندك فايدة، يا نتن، يا وسخان، يا قرقوش، يا الله ما رزقك عيال، يا حاقد، يا ابن حرام، يا قلبك عفن. قوم على عيلك يا ابن المرة، قوم قوم يا ابن الآهر، انت قوم فوق. انت ردمت المشتركة عشان انا ود الحرام؟ قالوا لك انا القيادة العامة بتاع المشتركة؟ ها؟ ولا قالوا لك انا القيادة العامة بتاع الجيش؟ اي اي. قال نخسني، نخستك بعود في جاباتك انا عشان انت تيجي تنبذ مشتركة. كويس، نفتكر انه انت نبذت المشتركة عشان بيبي هبشك، تمام. نبذت الجيش عشان ابو رهب هبشك، تمام. طيب نبذت الزغاوه ده عشان تربورو اغتصبوك يا ود القسم انت؟ ها، وسخان نتن معفن انت، الفي قلبك بس طلعته. ما تكذب ولا ترقد ولا ترقد، ورجالك ديل غصب عن ابو امك عايشين وراسهم فوق زي ده، بس نهائي ما بيتواطوا للجنجويد، فوق على فوق كده الى ان يرث الله الارض ومن فيها. يا انتو حقدك الدفين تجاه المكون، حقدك الدفين تجاه المشتركة، حقدك الدفين تجاه الجيش، ده كله يا ود الكسوم انت، ده كله عشان بيبي وابو رهف وزفت الطين وبيش وكامل شاكلوك يا راسك الحفيان ده. ده كله عشان انا شاكلناك؟ لا لا، اي قول اي. قال اي، قال اي عشان نقصني. يا اخي انا كم اغتصبتك؟ ما تقول كلامك ده يا بليد. انت عبارة عن زول حاقد، قلبك وسخان، تحاول تفرق المجتمعات، تتشاغل مع زول زي المرة تجري لزول التانيين دك تتهامى بهم. انا نفسي تتهامى باهلك انت يا ود الكسو. اتمنى انت يوم من الايام تطلع يتهامى باهلك. عندك ما عندك؟ خلاص، انت كفر غرام، اسكت. تجوت على شنو؟ انت قاعد لنا سوسة في الميديا ده، بتزرع في فتن، تزرع في فتن بس عشان تظهر، عشان تبقى زول. ده بس مهمتك، ما عندك مهمة تاني. تزرع في فتن وحقد دفين عشان تظهر بس، عشان تبقى زول. لقيت كنت انت عملت formation، كتر خير الفرنسيين دل دخلوك قروك formation بتاع بوهيا، ما امشي يشتغل. لقيت الوردة اللي بيرسلوا لك شباب، نهارك كله قاعد يا زول. تموت بواسير يا صالو، تموت بواسير يا نتن، يا وسخان، يا عنصر، يا ابن الحرام. انت في 6 شهور، خلي من حرب ده، 6 شهور انت مشكر 30 قبيلة دي، 30 قبيلة يا ود الحرام. خير الحقد عندك شنو؟ أسرة الشهر. ها، خير الكلام الفارغ عندك شنو؟ غير العنصرية والفتنه. انا هنا ما دار اجيب اسمك انا يا اخي عشان ما شايفك اصلا. انت الحمد لله، اقسم بالله انا كم زيك اقفل التيك توك. الحمد لله الذي جعلني انا افتح live. يا ود المرة تجي تقعد زي الكلب تيت تكبشر عشان تجي تفتح به موضوع. الحمد لله، والله العظيم اتحداك واتحدى ابوك يوم من الايام تفتح live لغاية تخلص وما تجيب اسمي. اتحداك، اتحداك يا صالوك، يا نتن، يا وسخان راسك الحفيان ده. انا مزوج من ناس جماعة؟ لا، مزوج من ناس جماعة يحننوا لك جاباتك يعني؟ ها، مزوج من ناس فلانه، عرفناك. ماشي تتهامى، اتهامى باهلك يا اخي. ليس الفتى من يقول ابي ذاته، انما الفتى من يقول ها انا. وانا هنا وانا هنا. انت ما ناس منو؟ كومك ذاته وين انت؟ كومك وين انت؟ دايرين نعرف كومك. اخير دل عندهم كوم، لا من انت تتكلم عنهم. نوبة عندهم كوم، انت بتتكلم عنهم. زغاوة عندهم كوم، انت بتتكلم عنهم. جلابة الشماليين، الجعلية، شوايقة، دناقلة عندهم كوم، انت بتتكلم عنهم. فور عندهم كوم، انت بتتكلم عنهم. مساليت عندهم كوم. انت من ياتو كوم يا جن حرام؟ انت قلت انا فرخ حرام، فتبقى فرخ حرام. شوف امشي دافع عن الفرخ حرامين بس. انا هنا جينا شغلنا نهارك كله واي واي ناس القبيلة الفلانية، واي القبيلة ده كده، واي دكتور خليل المات، واي ما اعرف لك جون قرنق، واي الهيلو، واي نعم تلبس له طاقية ترقص كيرن، يوم ترقص نقار الزغاوه، يوم تنتت، يوم تقول انا يوم داك. طبعا قلت لبيبي انا دار نتبل لمناوي، انا قلت لبيبي انا دار نتبل لمناوي. ما لقيت كراج ده هناك ولا ما عبرناك عشان انت فرخ حرام، رفعنا منك قزاز عشان كده بقيت تكوري. تكورك بس. قلت لك اقسم بالله العظيم، انت والله فات تلفونك ده، اقسم بالله شرعية بتاع كراع حبوبه امك ما عندك. والله فات تلفونك ده، شرعية بتاع كراع حبوبه امك ما عندك. اتحداك انا يا ابن الحرام، اتحداك عديل تحدي. خلينا من تقعد هنا انا ولا سلام جوز فرنسا. انا ذاته ما دار نعيش، وقت ما دار تعيش وعندك اعصاب تيزي، امشي موت يا زول بعيد. انت قال انا بنخاف منك يا ابن الحرام؟ اركب تاني شغلي زي الليموش وقول لي جيت عيني، كما قديته لك امي جايبني زينة ود الاخر. اركب من محلك داك، تعال في شغلي ده، دق لي تليفون قول لي سلمي مشوت قد لي، والله ما قديت لك عينك وجاباتك، والله انا اكون ود زنا ود الاخر. انت كسم اهلك ذاته قالت لك يوطا بس انا هنا رجال. قال لي انت راجل؟ راجل انزل السودان. انا مني لك تذكره قدام رجال، قدام رجال الميديا ده كله. مش قلت انت جيش وتعرف سلاح وتضرب اي سلاح وقاعد تبث في الحقد بتاعك ده؟ انا اتحداك من هنا ده، ما بنزلك دارفور، بنزلك بور سودان. اتحداك تحدي يا ود الحرام. انزل لي بس ده، انزل بور سودان، تذكره مني، تذكره مني. مش بور سودان ده امني عليك الله، تذكره مني انا بدفع لك. والله لو ثلاثة في live قلت داير التذكرة وانا ما قطعت لك اكون جنا حرام. سالوك رايك شنو في القوات المشتركة الليلة؟ رايك شنو في راجل اختك قرنشطة صفرناه برضه ليه قالوا هناك؟ عشان يعرفوا ده ما نتن. انا ده حارقني اكتر من الجنجويد اللي. انا ما الليلة محتفلين فرحان. انا لما اكون فرحان بركب الصعاليك. والموضوع ده طبعا يشيلوا يا بقيت الرندي عنده، بكره يفتحوا محتوى صعلوك معفن.